السلام عليكم، مرحبا بكم اليوم معايا واحد الوصفة ديال الكيكه اللي بلا حليب بلا دانون وكتوجد في الخف والسريع لضياف الغفلة ان شاء الله الرحمن الرحيم. ومهم كنتمنى تعجبكم ان شاء الله الرحمن الرحيم باذن الله. عندي فيها هنا جوج ديال البيضات اللي دايرة معاهم قبصه ديال الملحة، غندير معاهم واحد sachet ديال ال vanille. عندي فيها هنا كاس لاروب ديال الزيت، عندي كاس وربع ديال السنيده بهذا القياس هذا، كاس ونص ديال العنبه، عندي كاس د اللبن، عندي هنايا كاضافات عندي سميتو شوية ديال les amandes effilées، كركاع، زبيب، عندي pépites de chocolat حبيبات الشوكولات ديال الكوكيز، جوج خمارات ديال 8 غرام، وعندي هنايا طحين ما يعادل جوج كيسان ديال الطحين. هنا ال moule هو مدهون بزبيده ورشينو بالدقيق، وندوزو ان شاء الله الرحمن الرحيم. غنحتاجو البيضات نحطوهم مزيان، غنحتاجو لا طراب لا حتى شي حاجة، غنحتاجو زعما لا طراب كهربائي لا moulinex لا حتى شي حاجة. هكا هنا من بعد ما كنخدموا داك البيض والسكر حتى كيتضاعف الحجم ديالو وكيولي هكايا ابيض، كنضيفوا عليه الزيت شوية بشوية. كنضيف هنا داك الكاس ديال اللبن، الكاس ديالنا ديال اللبن. صدقوني كديروا اللبن عرفتي كتجي هشيشه وكتجي غزاله، كتجي زوينة بزاف كاس اللبن. شحال الناس يعارضوني يقول لك اللبن ما يجيش في الكيكه، ولكن راه كيجي فيها رائع، كيعطيها واحد la texture كتجي عالية كتجي زوينة. واخا جوج بيضات راها كتجي زوينة. دوزو نضيفو الدقيق، رانا مغربلاه من قبل. هنا من بعد ما ضفنا الطحين قلنا جوج كيسان، ولكن على حسب الحجم ديال البيض ديالك واش كبير ولا صغير. المهم درت انا جوج كيسان ديال الطحين، ديك الزلافه ما درتهاش كاملة، هانتي بقى لي منا هاد شوية. وهنا جوج خمارات، نخلطو هكا شوفوا la texture ديالها كي كتجي هانتوما. هنا غندوزو ان شاء الله نديروها في ال moule ديالنا. ملاحظة، فاش نبغيو نديروها في ال moule نحاولوا نهزو يدينا هكا شوية باش كتجينا الكيكه خفيفة ومهويه. كل ما هزيتي يدك كل ما مزيان صافي. ونهبطها هكا ب la spatule. نحاولوا هكا نصوروا الوضع ديالها، نديروا لها هكايا. هنا غندوزو نديروا لها الزبيب هو الاول شوية، ماشي بالضروري يكون عندكم الكثرة، ولا توفر غير الزبيب وكاوكاو ديروه. شريو غير الشكلاط داك العادي ديال المربع حتى هو ديروه. هنا راه ما كاملاش عندي حتى 3 دراهم ولا 4 دراهم من الحاجة، ما كاملاش. فهمتي؟ ديك راه les amandes effilées كنحاولوا هكا نكسروهم بين يدينا هكا. نكملهم. شنو ندير؟ هاد الشكلاط نكمل هكا اللوز، وغنحاول غندير لهم واحد la texture، غنحاول ننزلهم شوية بالمعلقه. غنحاول هكا نشد الظهر المعلقة ونبرك عليهم هكا شوية باش يشدوا لي بلايصهم. الكيكه كتجي غزاله مهميه للضياف حتى الوليدات، علاش لا، ديريها لهم ديوها معاهم للمدرسة، تجي غزاله. هي القاعدة الاولى كيكة عادية، ولكن كنحاولوا ندخلوا عليها هكايا الاضافة. غندير هاد ال sachet ديال ال vanille، نديرو هكا من الفوق، كيعطينا داك التعليكه هكا وداك سميتو، كتجي غزال. الفران راني ما كنديروش يسخن، كنطرحها وهي باردة، كنشعلو من ال départ على 180 170، والطياب ديالها راكم عارفين الطياب ديال الكيكه، كل فران كيختلف على حسب الوقت. كنتمنى تعجبكم وترقكم ان شاء الله، ونرجعوا من الطيب. ها هي مسكوتنا بعد ما وجدات، هانتوما شوفوا كي كتجي العلو ديالها، شوفوا داكشي كي كيهبط لداخل. هي ملي كتخرج انت كندهنوها شوية ديال ال confiture، كنديروا لها شوية ديال les amandes effilées من الفوق. كنتمنى ما تعكزوش، نوضوا جربوها وردوا عليا وقبلوا عليا، وشكرا لكم على المتابعة.